اللي حطيته قلت فيه ما تسناي حتى شي حد يعطيك المشاعر، وما تسناي حتى شي حد يعطيك، وحاولي تخدمي وتوفري لراسك الاحتياجات ديالك. قال لي واحد وفري للناس الخدمه، انت غير داويه. الخدمة ما كنتسناوش اللي يوفرها لينا، الخدمة كنقلبوا عليها حنايا. حنا عندنا افكار في دماغنا، الا ما لقيناش خدمة بالدبلومات اللي عندنا، كنسطر عليها الدبلومات و les qualifications اللي عندنا، حيت كاين غير اللي داوي خاوي ما عنده حتى شي حاجة وداوي مزاحم مع عباد الله، كيقول لك الدولة ما دارت لي حتى حاجه. ما كنتسناوش الدولة دير لينا، حنا افكارنا كنهبطوها لارض الواقع، كنكتبوها على ورقة وكنخرجوها للوجود. شحال من راجل تعلم يعجن، تعلم يصوب البغرير، تعلم يصوب الحلوه، تعلم يدير les commandes، وراه تبارك الله وصل عمبي حلوا المحلات ديالهم، والناس باقيين جالسين كيتسناو الفرصة الشغل تجي عندهم تدق عليهم. لا، خدم عقلك وغتلقى فرص الشغل وغتلقى الفرص كثيرة قدامك. ماشي ضروري نمشي نخدم عند عباد الله، نخدم راسي. راهم عيالات كيخدموا العقاد في الدار، كيخدموا الراندا، كيخدموا الطرز، ال ménage. كاينين مشي تقابل الدراري الصغار يجيبوا عندك الدراري للدار، عطا الله ما يدار. ولكن باش تبقاي كتسناي نتيا دايرة يديك مربعاهم وكتسناو انت ولا انت كتسناو الدولة توفر لكم، كتسناو شي حد اخر يدير لكم، راه تما بقيتو.